بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي وبناتي طلاب وطالبات الفصل الثالث في مادة علم اللغة 2، درسنا فيما سبق التعريف بعلم الأصوات، وقلنا أنه هو العلم الذي يدرس الصوت الإنساني من وجهة النظر اللغوية. ومن خلال هذا التعريف نرى أن المراد بالصوت اللغوي هو الصوت الإنساني اللغوي المنطوق، فيتعرض له من حيث مخرجه وصفته وكيفية تكوينه مع غيره من الأصوات الأخرى، مع بيان الملامح الصوتية التي تصاحب التركيب اللغوي. وقد فرقنا فيما سبق بين الصوت اللغوي والصوت الطبيعي، وقلنا أن الصوت اللغوي هو ما ينطقه الإنسان، أو هو ما يخرج من فم المتكلم حتى يصل إلى أذن السامع. ومن خلال هذا التعريف نرى أن المراد بالصوت اللغوي هو الصوت الإنساني اللغوي المنطوق، فيتعرض له من حيث مخرجه وصفته وكيفية تكوينه مع غيره من الأصوات الأخرى، مع بيان الملامح الصوتية التي تصاحب التركيب اللغوي. وقلنا أيضا أن الصوت الطبيعي هو ما تنتجه الطبيعة، مثل صوت الرعد والبرق والزلازل وغيرها من الأصوات الناتجة عن الطبيعة. بعد ذلك قلنا أن دراسة علم الأصوات تقوم على جانبين. الجانب الأول يهتم بدراسة الصوت اللغوي المفرد من ناحية المخرج والصفة وانتقاله في الهواء وإدراكه في أذن السامع. وهذا النوع من الدراسة جرى العرف على تسميته بعلم الأصوات اللغوية. والنوع الثاني هو الذي يهتم بدراسة الصوت اللغوي في سياقه، فيحدد قيمته ووظيفته في اللغة ومدى تلاؤمه مع غيره من الأصوات وخضوعه لقواعد معينة في تجاوره وارتباطه في بناء الجملة، وما يطرأ عليه من تطور وتغيير، بالإضافة إلى دراسة الظواهر الصوتية التي تنتمي إلى التراكيب اللغوية كلها، كالنبر والتنغيم والتزمين والتلوين وغيرها. وقد اصطلح الدارسون على تسمية هذا النوع من الدراسة بعلم الأصوات الوظيفي أو التنظيمي أو التشكيل الصوتي. وقد أطلق علماء اللغة الغربيون على الجانب الأول الذي يهتم بدراسة الصوت اللغوي المفرد مصطلح الفوناتيك، وهو النوع الذي يدرس الصوت اللغوي المفرد، كما أطلقوا على الجانب الثاني
مصطلح الفونولوجي، وهو الذي يدرس وظائف الأصوات في سياقاتها المختلفة، وكل من المصطلحين لا يختلف في مدلوله عن الجانبين السابقين، وليس بينهما من فرق، فكلاهما يعالج الصوت اللغوي، ودراسة الصوت هدف لكليهما، وليس بينهما من فرق إلا في المنهج. والفونولوجي يعتمد على نتائج الدراسة الفوناتيكية. ثم تحدثنا بعد ذلك عن مجالات علم الأصوات، وقلنا أن علم الأصوات يدرس المجالات التالية: أولا إصدار الأصوات، وهذا المجال يسمى بالمجال الفسيولوجي أو النطقي للصوت، ويتمثل هذا المجال في العملية التشريحية لأعضاء النطق وبيان وظائفها وطريقة تحركها في إصدار الأصوات المختلفة، وما ينتج عن ذلك من اختلاف في المخارج أو الصفات. النوع الثاني انتقال الأصوات في الهواء، وهذا المجال يسمى بالمجال الفيزيائي، فهو يهتم بدراسة الصوت أثناء انتقاله في الهواء بعد مغادرته لفم المتكلم وقبل أن يصل إلى أذن السامع، لتتعرف على طبيعة الصوت وصفته ومكوناته من الذبذبة والموجة الصوتية. النوع الثالث استقبال الصوت، ويسمى بالجانب السمعي أو الدراسة السمعية للصوت، وهذا المجال يهتم بالصوت اللغوي أثناء استقباله وانتقاله إلى أذن السامع، ويشتمل هذا الجانب أو يدخل في إطاره دراسة الأذن وأجزائها، دراسة تشريحية ودراسة الوظائف التي تؤديها، وكيف ينتقل الصوت من الأذن الخارجية إلى الدماغ بواسطة العصب السمعي. وأيضا تحدثنا عن فروع علم الأصوات، وقلنا أن علم الأصوات له فروع متعددة في العصر الحديث، وهذا التعدد نتيجة تنوع موضوعاته ومناهجه وزمن الظاهرة التي يدرسها وطريقة استخلاص نتائجه. وهذه الفروع بيانها كالتالي: فروع علم الأصوات من حيث الموضوع، وفروع علم الأصوات من حيث المنهج، وفروع علم الأصوات من حيث المجالات، وفروع علم الأصوات من حيث الملاحظة. وقد تكلمنا عن فروع علم الأصوات من حيث الموضوع، وقلنا أنه ينقسم علم الأصوات باعتبار موضوع الدرس إلى فرعين: علم الأصوات الخاص، وهو الذي يهتم بدراسة الظاهرة الصوتية في لغة بعينها، أي في لغة واحدة كالعبرية أو العربية، أو يدرس الظاهرة في مجموعة لغات بينها صلات قرابة مثل اللغات السامية، يستوي في ذلك أن تكون الظواهر المدروسة متعلقة بالجانب المادي للأصوات أو بالوحدات المجردة، بغية الكشف عن النظام الصوتي للغة معينة. وعلم الأصوات باعتبار موضوع الدرس أيضا علم الأصوات العام،
وهو الذي يهتم بدراسة الظاهرة الصوتية في أكثر من لغة، فدراسته أشمل ومباحثه أوسع، فيعالج النظم الصوتية المتنوعة بتنوع اللغات الإنسانية بهدف الوقوف على قوانين عامة تحكم هذه النظم وتكون بمثابة القواعد لها. هذا بالنسبة للمحاضرة الأولى.